شلونكم يا فنانين؟ اليوم قصتنا عن وحدة من أهم الفنانات العراقيات بالوطن العربي بالفن التشكيلي، واللي هي نزيهة سليم، أخت الفنان الكبير جواس سليم. نزيهة سليم انولدت ببغداد من عائلة فنية بامتياز، درست بدار المعلمين العالية، وبعدها كانت من أوائل الفنانات العراقيات اللي سافرن لباريس يدرسن الفن التشكيلي في أوروبا، يعني جابت خبرة العالم ورجعت بيها لبغداد. أهم شيء بأسلوب نزيهة سليم هو تركيزها على المرأة العراقية والحياة اليومية. نزيهة ما كانت بس رسامة، كانت أيضا جزء أساسي من جماعة بغداد للفن الحديث واللي أسسها أخوها جواس سليم، يعني كانت بمثابة العمود الفقري للحركة الفنية بالعراق، واللي غيرت شكل الفن بالعراق كله ودرست فنون هواية وربت أجيال من الفنانين. نزيهة سليم علمتنا أن الفن مو بس لوحة على الحائط، الفن هو ذاكرة وهوية. نزيهة ما كانت بس رسامة مبدعة، كانت أيضا كاتبة ومؤلفة فنية، كتبت كتاب مهم كلش بعنوان الفن العراقي المعاصر، وصار هذا الكتاب مرجع أساسي لكل اللي يريد يعرف تاريخ العراق الفن. وهذا الإرث ما بقى بس بالعراق، وصل للعالمية، وأكبر دليل على قيمتها الفنية هو أن شركة جوجل احتفت بها رسميا وكرمتها من خلال رسمها على صفحتها الرئيسية باعتراف عالمي على إنجازاتها الفنية والأدبية. وهسه كتبولي إذا كنتوا تعرفون هاي الفنانة نزيهة سليم بالتعليقات، لا تنسون خلونا like واشتركوا بالقناة. Bye bye.